عسلامة، مرحبا بكم. وصفتنا اليوم مقرونة جارية على الطريقة التونسية، بنة على بنة. ان شاء الله تكون تعجبكم الوصفة. تابعوني على قناة Cuisine مريوة. باش نبداو اول مرحلة، حطيت الماء متاعي يسخن، باش نضيف عليهم طريفات اللحم مع اللوش. نضيف عليهم نص كاس زيت زيتونة على خاطر اللحم متاعنا يخرج الزيت، مغرفة كبيرة طماطم concentrée، مغرفة كبيرة فلفل أحمر، مغرفة قهوة كركب، نص مغرفة قهوة فلفل أكحل. نضيف عليهم نص راس بصل قصصته جويد، كعبة سنيرية قصصتها صغيرة، شوية حمص مبلول. نضيف عليها نص مغرفة قهوة ملح ونخليوها تطيب. بعد ما طاب اللحم متاعنا نضيف المعدنوس قصصته جويد. انا اليوم مش نعمل مقرونة جويدة ونرشها. نودكم وننشهيكم في هيك الريحة ونخليها تطيب ربع ساعة، ونخلي جرين فلفل. هكيكا كملنا طيبنا المقرونة الجارية.